انسومنياك، قصص رعب من عالم تاني. الخوف احساس غريب كيخلي قلبك يدق بسرعه، كيخليك تبقى ثابت في مكانك، وكيخليك تشوف حاجات عمرك شفتيهم من قبل، تسمع اصوات غريبه. وفي هدوء الليل كتولي قادر تسمع دبيب النمله، وانت في فراشك مغطي راسك بالملايه كتسمع خطوات كيقربوا من باب بيتك ويلو رجع بالزربه للصالون. الصوت كيتكرر كل مره كتسمعو كتحاول تقنع راسك ان الصوت جاي من برا. يمكن صوت الشجر اللي كيحركو من الريح، ويمكن يكون صوت الجيران. كتحس بالصهد ولكن انت ما قادرش تعري راسك، عرقان وكتحس بالعطش، ولكن مستحيل تخرج من تحت فراشك. خايف تحل الباب وتمشي للمطبخ حيت غادي دوز مع البيت اللي كلشي كيخاف منه، البيت اللي ديما وقعوا فيه حوايج غراب، بحال النهار اللي شفتي فيه المراه الشارفه وعينيها البيض مفيكسين فيك في المرايه، ولا الليل اللي شفت فيها امك بنت صغيره كترسم بالدم على الحيط. البيت ملعون، سمعتي فيه غوات عمتك من بعد ما سخفات وبقات كتفركل وتهضر بصوت عالي، صوت غريب مستحيل يكون صوت انسان عادي. خلى الجيران كلهم يهبطوا ويسولوا شنو وقع في داركم. عندك ذكريات كثيره عمرك تنساها. كيف بديت تنسى شنو قالت عمتك وهي كتغوت بصوتها الغريب؟ عمرك تنسى كيف عنقاتك ماما وشدات لك ودنيك باش ما تسمع والو؟ ومن بعد ما خرج الفقيه من البيت عمرك تنسى الشوفه اللي شاف فيك وهو كيوشوش في ودني باك؟ قلبك تزعزع وانت كتشوف وجه عمتك وهي مربوطه في الكرسي ديال الخشب كتحرك رجليها، كتحاول تقطع الصمته باش تربطوها. سيتي كتشوف الجرحه في رجليها، بداتك كتزير، يدك كتعصر المنظريه اللي عطاتك جرس حتى قطر العصير على رجليك. هزيتي عينيك عمتك كتشوف فيك وانت جامد في بلاصتك، انت صغير ولكن شوفه فيها كتخليك تحس براسك صغار، كتحس براسك ضعيف وخايف. صوت الناس اللي دايرين بيك يختفي بشويه والدنيا كتظلم. تلقات عمتك ضحكه هستيريه وغريبه، وملي جات عينيك في عينيها تحول وجهها بشويه لوجه المراه الشارفه اللي كنت ديما كتشوف في البيت وانت ساهك كتلعب. العطش كيزيد وفمك ولا يابس، ما قادرش تصبر، وفي نفس الوقت ما قادرش تفتح الباب، ما قادرش تشعل الضوء ما غادي ينفعك في والو. فايت شعلتيه وبلا تفسير اللمبه تطفات وانت في نص الطريق. تلفتي على الباب وبقيتي كدوز يدك على الحيط كتقلب على الطفايه وسط الظلام. الجو ولا بارد بزاف، كتحس بالرشفه شاداك وانت كتقلب بيديك في الحيطه الباردين بطريقه عشوائيه وسط الماء اللي كتزيد تكحل كل لحظه كدوز. كتقلب وسط العدم وصدرك كيضيق، حمل ثقيل فوق صدرك كيضغط عليك بقوه حتى كيتلاقاو ضلوعك. كتحرك يديك بالزربه وسط الظلام حتى تلقات يديك ماشي حاجه بارده ومجلده بحال اليد ديال شي حد كانت ممدوده لجهتك، وخطفتي يدك قبل ما تحرك اليد الثانيه في اتجاه عنقك، وبردة فعل لا اراديه دفعتي داكشي اللي كان واقف قدامك وغوتي وحاولتي تهرب وسط الظلام، ولكن الضحكه اللي سمعتي فشلت لك ركابيك وطحتي على الارض البارده. نفس الضحكه اللي تلقات عمتك وهي في البيت تعاودت مورا ظهرك، خلات شعرك يوقف، بقيتي تجرجر في الارض كتحاول ما تشوفش اليدين اللي كيقربوا منك. الكولوار اللي بينك وبين الدروج زاد طوال والظلام داير بيك من كل جهه، ما كتسمع والو من غير التنفس ديالك، دقات قلبك سريعه وسطهم اللي تابعينك وصوت بنت صغيره كتلعب. وانت كتقاتل باش توقف على رجليك دفعتي الباب بيديك وزحفتي للداخل وبسرعه هضرتي تشوف جهه الباب، تشوف داكشي اللي تابعك، شديتي الرجال من بعد ما شفتي الوجه الشاحب ديال المراه والبنت اللي على ظهرها. ما قادرش تنفس، قلبك كيجدح، دخلتي في فراشك وتخبيتي تحت الغطاء وانت في فراشك موطي راسك بالملايه كتسمع خطوات كيقربوا من باب بيتك ويلو رجعوا بالزربه للصالون. الصوت كيتكرر وكل مره كتحاول تقنع راسك ان الصوت جاي من برا. يمكن يكون صوت الشجر اللي كيحركوا من الريح، ويمكن يكون صوت الجيران، ويمكن يكون صوت المراه الشارفه اللي كتحاول تفتح الباب.